هذا انفجار هسه، هاي قريب من نصب التحرير. هاي الثالثة. تجي على التحية جدا. صوتية اخويا والله. كيفك صوتية؟ صوتية والله. يلا صوتية صوتية صوتية. هي هاي دراجة. يلا روح تقدم. دراجة هاي ما دراجة. ما دراجة هاي ذباحة. يا بس انا تقول الثانية. ايش؟